مانيش فرحه عليه هو اني خليت امي مريضه، خاطر اختي متغربه وخويا معرس، اختي بيدها متغربه في الجزائر، وانا نزيد نمشي لإيطاليا وامي مريضه وحدها. هذيك الحاجة اللي توجعك، فهمت؟ خليت فما وجيعه وخليت مخك معاها وقلبك معاها. اكيد، ولكن الحمد لله توا امي تعيش معي انا في ايطاليا ومع اختي في الجزائر، الحمد لله. هي مريضه خاطر وحدها ما تنجمش تقعد. صباح النور. قلتي تعيش في الخارج؟ اي. وين تعيش؟ ايطاليا. ايطاليا. قد إيه عندك في ايطاليا؟ 24، 24 سنه. 24 سنه، 24 سنة خذاو من العمر برشا. برشا برشا، واحد ما كانش يحسها، ما توا ولا يحسها. توا علاش؟ شنو اللي تبدل؟ توا علاش؟ خاطر ça y est ولادي كبروا، واحد ماذا بيه كانوا ساعة البال موجود يعدي والكل، كانت فما هكا شوية صحبة في إيطاليا. توا واحد ولا دوب ودوب عيلته، كبر شوية، ولا يحن أكثر للبلاد بما فيها من سلبيات. كل ما فيه. أي. نحبوها كما هي. نحبوها كما هي، للأسف، للأسف نحبوها كما هي. مش للاسف، للاسف انه ان شاء الله تتحسن، ان شاء الله القدام خير، لكن كما هي نحبوها. بلادنا تقعد ديما عزيزه، خاصة اللي تغرب. اكيد، بلادك تقعد بلادك، يكذب عليك، بلادك تقعد بلادك. فما حاجات تتبدل، فما حاجات تحسها ساعة تبدا غادي تقول نروح ونعمل ونعمل، توصل هوني تدخل بعضك بال stress، بالسخان، بحاجات، تعمل برنامج يجي توصل هوني البرنامج. انت ساعات ال famille نتاعك ما تلقاش الوقت باش تشوفهم الكل، ما تنجمش تشوفهم الكل. الوقت في سما يتعدى، السخانه، واحد يقول لك يا بحر يا دار، ما نجمش نخرج، ما نجمش نمشي لك البلايص، يا بحر يا دار يا دو. انا توا عندي قداش عندي من وصلت اول مرة نهبط لوسط البلاد اول نهار. قد إيه عندك باش تروح؟ في سبتمبر كان حب ربي. مازال شوي. مازال شوي. قد إيه من مولد عديتو في تونس؟ في تونس المولد؟ لا، ما شاء الله، عملنا وعدينا المولد في تونس احنا. ما شاء الله، معناتها متمتعة. عليه هاي ليلة اللي عملنا وخلطنا عليه. نخلطوا عليه صدفة، نخلطوا عليه احنا وال vacances، ما نجموش نبرمجوا على حسب العياد وحسب رمضان، ما نجموش نعملوا حاجة نتمتعوا بها كما احنا نحبوا. من ناحية سامحني؟ معناتها اللي متغرب حسب ال vacances نتاعو، كان كما قلتي خلطنا عليه، سنة خلطنا عليه. يعطيك الصحة، انت وال congé نتاعك وقتاش تنجم تاخذه. كان ال congé نتاعك جاي في عيد تهبط في العيد، كان ال congé نتاعك جاي في رمضان تهبط في رمضان. اما احنا حتى رمضان هبطنا بغير حتى congé، هبطنا عملنا. العياد في تونس، رمضان في تونس مع العائلة، مع كما قلت تونس بكل ما فيها، حاجة أخرى. رمضان في تونس نكهته وحدها، في ايطاليا نعمل جوي وحدي، الحمد لله يا ربي نسومو، ولادي زادا يصوموا، بحذانا جامع نمشيو للتراويح، الحمد والشكر لله. اما الاجواء ما فماش، راجلي يخدم بالعشيه نشق فطري انا وولادي، كي راجلي يخدم بالصباحه هاكا يبدا معانا. اجواء تونس وحدها كيما قلت لك، راهو بما فيها من برشا حاجات ناقصه، تونس تقعد تونس. تونس تقعد تونس وتقعد عزيزة. 24 سنة غربة، 24 سنة، أكيد تتفكر أول نهار خرجت فيه من تونس. نتفكروا اكيد، اول نهار خرجت فيه تونس ضيعت فيه صيغتي بتاع العرس. مشيت نقص في البيي بالوقت، راجلي بعث لي قال لي ça y est، قلت له توا باش نمشي نقص، مشيت نقص في البيي، ما نعرفش درت ما لقيتش ال bracelet نتاعي نتاع الصيغة نتاعي، دفعت بلي. علاش ما نسيتوش؟ نسيتوش، قاعد تاريخ محفوظ. مش مشكلة، دفعت البلاي كما قلت أنت، خليت لك ذكرى باش ما تنساش النهار هذاك. قصيت البيي ومشيت، بين احساس مشيت؟ بالخوف، بالفرحه؟ لا، فرحه لا، راجلي في بلاد وانا في بلاد. لا، انا بعد عرسي قعدت عام وشويه، وكي راجلي قال لي راهي الاوراق حضرت والكل، مشيت فارحه، سيبت خدمتي والكل ومشيت فارحه، الحق بتاع ربي. مشيت فارحه، لكن مخليه وراك ذكريات، مخليه وراك عيله، مخليه وراك. مانيش فارحه ليه واني خليت امي مريضه، خاطر اختي متغربه وخويا معرس، اختي بيدها متغربه في الجزائر، وانا نزيد نمشي لإيطاليا وامي مريضه وحدها. هذيك الحاجة اللي توجعك، فهمت؟ خليت فما وجيعه وخليت مخك معاها وقلبك معاها. اكيد، ولكن الحمد لله توا امي تعيش معي انا في ايطاليا ومع اختي في الجزائر، الحمد لله. هي مريضه خاطر وحدها ما تنجمش تقعد، فهمت؟ الحمد لله. شبعتوا بها بينك وبين اختك. الحمد والشكر يا ربي يدومها نعمه. الحمد لله، ربي يزيد في انفاسها ان شاء الله، ربي يطول في عمرها. 24 سنة شنو خذاو؟ والله ما كنتش، الغربة ما كانتش مقلقتني برشا ملي مشيت. قلت لك توا يمكن عندها 3 4 سنين وليت تقلقني، وليت ماذا بيا يعني ديما هوني والكل. قلت لك خاطر وليدي كبرت وانا تعبت شوية في الغربه. مناش؟ خاطر وحدك، لا عم لا خال، وراجلي من النوع اللي يخدم وأكاهو، يعني المسؤولية متاع الدار ومتاع الصغار في رقبتي انا، صح. المراة التونسية هي اللي تاخذ المسؤولية كامله. انا نموت على حاجة اسمها مراة من قبل وتوا اكثر، وزدت وليت نقدر المراة اكثر على ماني قاعدة نشوف كيفاش هي اللي تضحي، كيف ما نطيحوش من قيمة الراجل باش ما يتغشوش عليا والكل، ولكن المراة بألف راجل، المراة التونسية بألف راجل. المراة التونسية تنجم تعيش كيما كيف كنتي هكايا، ما شاء الله، تعيش الغربة. الغربة مش سهلة، وتربي صغار وتربيهم كما راو ما شاء الله، تصوم وعلى الطبيعة التونسية وعلى الإسلام، تربيهم يحبوا بلادهم. هو الراجل يخدم كما قلت ويروح، والمرأة هي اللي تكون عيلة. اكيد، لا، الراجل عنده دخل زاده، سامحني، المراة تكون عيله بالراجل، خاطر زاده حتى المراة لو كان ما غير راجلها ما تنجم تعمل حتى شيء. أكيد، الراجل هو القوام، هو السقف، لكن المرأة هي الكل، هي الباقي الكل. لا، سامحني، الراجل هو السقف والمراة هي الدار كامله. قلت لك هي الباقي الكل. المرأة هي الأرض وهي الحيوت وهي الدفاء وهي كل شيء، هي ريحة الماكلة، وهي كي تدز الباب نعيط يا أمي. اكيد. ربي يفضل كل أم. المولد في تونس سنة، قلت لي عمناول في تونس وسنة في تونس، ما شاء الله، معناتها برشا باش يشوفوك يقولوا صح عليها، ما نقولوش يحسدوك أما يقولوا صح عليها. متمتعة بالمولد في تونس؟ ان شاء الله، ان شاء الله، هي ان شاء الله عاملين برنامج، ان شاء الله عاملين. مشينا لدار زغوان في المولد، محلاه تعدى، مشينا صدفة زاده، محلاه ما شاء الله. والسنة حابة نمشي القروان، خفت، قالوا لي يبدا معبي برشا والكل، خاطر ولادي قروان ما يعرفوهاش، فهمت؟ والله اعلم شنو كاتب، احنا عاملين برنامج و à savoir يكتب. المولد في القروان حكاية أخرى وحاجة أخرى. اي، ما نعرفوش، ما عمري ما حضرت، اما نتفرج على الفيسبوك والكل، اما ما إن شاء الله، إن شاء الله ربي يسهل، ولازم الأولاد يتعرفوا على بلادهم. لا لا لا، وليدي يحبوا تونس، يحبوا تونس. زرنا شويه، مشينا لبن قردين، مشينا لجرجيس، مشينا لجربة، زرنا شوية ومازال ان شاء الله كان حب ربي. إن شاء الله. عصيدة مالا سنة طيبها أنت ولا الوالدة معك؟ لا، اختي، امي، قلت لك امي مريضه، امي لا طيب لا حد شيء، امي نحلوا لها فمها وتاكل. ربي يفضلها ويفضلكم لها. فضلك. انا نطيبها، اما زي معايا اختي زاده من الغربه، هي ما شاء الله عليها، هي اللي تحب تطيبها، هي اللي تعمل كل شيء. فرحة بيك. هي فرحه بيا وفرحه بها.